السلام عليكم، ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذا الفيديو الذي سنعرض من خلاله مصير المدرب المغربي الحسين عموتة وطاقمه المساعد في قيادة منتخب الأردن. وصيف بطل آسيا لسنة 2023، حيث طالب المدرب المغربي بشرطين أساسيين لاستمراره مع المنتخب الأردني. وقبل البدء نرجو منكم متتبعين الإعجاب بالفيديو تحفيزا لنا على المجهود المبذول، ويسعدنا انضمامكم لنا بالاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. يسعى الاتحاد الأردني لكرة القدم جاهدا لتجديد عقد الإطار الوطني الحسين عموتة المدرب الحالي لمنتخب النشامة، وذلك لضمان استمراره على رأس العارضة التقنية للمنتخب، سيما بعد الإنجاز التاريخي الذي حققه زملاء اللاعب يزن النعيمات خلال مشاركتهم الأخيرة في نهائيات كأس آسيا الذي أقيم بدولة قطر الشقيقة. وحسب ما أوردته تقارير إعلامية محلية، فإن الإطار الوطني المجرب الحسين عموتة رفع طلبين عاجلين إلى الاتحاد الأردني قبل تجديد عقده ومقامه مع منتخب النشامة، أولهما ضرورة إصلاح مجموعة من الأوراش لتطوير الدوري المحلي، إلى جانب الرفع من راتبه الشهري، وهو نفس الأمر بالنسبة لطاقمه التقني المساعد، مشيرة أن اتحاد الكرة هناك بالأردن لا يرى أي مانع بخصوص مطالب عموتة، ومستعد لتنفيذها من أجل الاستفادة من خدماته لمواسم كروية إضافية. وفي سياق متصل، كانت مجموعة من الجماهير الأردنية قد طالبت الاتحاد الأردني خلال الأيام القليلة الماضية بضرورة تجديد عقد المدرب المغربي الشهير الحسين عموتة للاستمرار رفقة المنتخب الأردني الأول الذي يسعى لتحقيق بطاقة العبور والتأهل لنهائيات كأس العالم المقرر إقامتها بالولايات المتحدة الأمريكية سنة 2026 المقبلة للمرة الأولى في تاريخه. كما يشار إلى أن الإطار الوطني الحسين عموتة قاد المنتخب الأردني إلى نهائي كأس آسيا الذي خسره بشرف أمام المنتخب القطري بنتيجة 3 أهداف لهدف وحيد. وكان عموتة قد تولى تدريب الأردن في يوليوز 2023 بعقد مدته 3 سنوات. وحسب صحيفة وين، فإن عموتة طلب راتبا قدره 65 ألف دولار شهريا، وعلى الرغم من ذلك تم التوصل إلى اتفاق على راتب شهري يبلغ 60 ألف دولار، أي ما يقارب 60 مليون سنتيم. ويعد راتب عموتة حسب الصحيفة ذاتها في تجربته الحالية مع منتخب الأردن من بين أكبر الرواتب التي تحصل عليها في مشواره التدريبي خلال تجاربه السابقة في الدوريين المغربي والقطري. نشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة، وفي فيديو قادم إن شاء الله.